لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. تعليق جلسة التحقيق مع الغنوشي مؤقتا. تعليق جلسة التحقيق مع الغنوشي. أكد القيادي بحركة النهضة ماهر مسيوب إنه تم عشية اليوم الثلاثاء 19 يوليو 2022 رفع جلسة استنطاق رئيس الحركة الرئيسي الغنوشي مؤقتا على أن تنب لاحقا لاستكمال مرافعات أعضاء هيئة الدفاع عن البلاد، ويتواصل إلى عشية اليوم واستنطاق رئيس حركة النهضة التونسية راشد الغنوشي بمقر القطب القضائي لمكافحة الإرهاب بالعاصمة، فيما يعرف بقضية جمعية نماء بعد أنه تم توجيه استدعاء له في الغرض. وأثر الاستماع الغنوشي طلبت النيابة العمومية بإيداعه بالسجن على ذمة القضية وفق ما أكده ماهر مسيوب، حيث أنه تم إيداعه بالسجن. هذا كلام ماهر مسيوب عبر حسابه الخاص على فيسبوك. اللهم احفظ كل أبناء الشعب التونسي يا رب واحميهم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس.